مؤخرا ضروري غيكون طلع لك شي واحد في شي reel انستغرام ولا فيديو يوتيوب تيقول لك كيفاش تدخل 10 المليون في ساعة من الانترنت، ولا راه خاصك دير ال e-commerce ولا التداول باش تخرج من الفقر، وغيرها من المواضيع اللي مرتبطة بالربح من الانترنت والعمل في الانترنت. بطبيعة الحال اي واحد كيسمع هذا الشيء وتيشوف هذا التطور اللي ولا مؤخرا في الويب تيبغي حتى هو يدبر على خدمة في الانترنت باش يصور، ولكن ما تيعرفش كيفاش يدير باش يبدا، ولا فاش كيقلب تيتلاقى مع اصحاب الدورات اللي تيسرحوا بنادم وتيبيعوا ليه شي هضره خاوية بالفلوس. الحل هو الدورة اللي غتكون في قناة المجتهد على شكل playlist فيها جواب لكاع الاسئلة اللي تطرح بخصوص الخدمة او الربح من الانترنت بطريقة مبسطة. الهدف هو تعرف فاش غتخدم وشنو خاصك باش تبدا وكيفاش غتخدم ان شاء الله، وهذا الشيء بطبيعة الحال فابور. المهم هاد الدورة موجهة لاي واحد سواء باقي كيقرا ولا خدام في الواقع ولا chômeur، ولجميع الفئات العمرية. يكفي انك تتفرج في الفيديوهات طبق داكشي اللي تيتقال. الا بغيتي يوصلوك الفيديوهات ديال الدورة ما تنساش تفعل الجرس باش يوصلك اشعار فاش نلوح الفيديو الجاي. ما تنساش تبارطاجي الفيديو مع صاحبك اللي راك باغي يصوفي حتى هو. نشوفك فيديو الجاي ان شاء الله.